رئيس اساميهم. لا ده بالعكس المفروض بالعكس بتاع ده. لا والله مش معايا، بس انا كده اللي هو رقم 159 و161 و164 دول اساسا عندهم نفس اليوم النهارده عسكريه، فانا ما اعرفش هو هنا ولا رقم هنا. كله موجود. ما عادش حاجه ما كله موجود ما عدا اللي هو راح يمتحن والامتحان الثاني ده اللي هو اخوان اهم. بص يا طلق اللي بيقول لك عليهم متعدين وهم كفر الاسلام اهو. ارجع ورا، عايز تولى ارجع ورا، عايز تولى ارجع ورا. طب مين كده ايه؟ بص يا رصاص ودي مش اول رصاص يا اخوان. انا مش راح اعمل واحد كده دلوقتي نفس الكلام ده كده من 30 سنه عمال الاخوان. من 30 غير بص يا ريس. بص معلش انت عليك بص. الكراسين اللي فوق العمارة دي ضرب واحد قتل الاخوان هنا دلوقتي في كده. يا ما تشرب كده والله. والله ما يدي ربنا. الو.